اليوم حبيت أورجيكم مكتبي الخاص، هيك office، ال office تبعي. هذا ال office تبعي من اليوم ورايح. طبعا اكيد هاي غرفة من غرف مكتبة الجامعة، بس فكرت انه كل اسبوع يعني احجزها بوقت معين اجي اصور الفيديو هون. مثلا بالبيت في عندي يعني ناس تانيين عايشين معاي بالبيت، فما احب ازعجهم مرات لما احب اصور، فقلت ليش لا اعمل مكتبتي الخاصة يا اخي، ال office الخاص تبعي، ليش لا يا زلمة؟ بيجي كل اسبوع هون مثلا كل يومين ثلاثة اصور فيديو. الغرفة فيها كل شيء يعني احتاجه، فيها لوحة، في عندنا اللابتوب تبعي، في عندي كمبيوتر هون. راح هلا راح اصور لكم هيك tour صغير بالغرفة. فهاي هي الغرفة اللي راح تبدأ قصة رجل من رجال الأعمال. مكافح من مكافحي الأعمال راح يبدأ من هاي الغرفة. والله العظيم هاي الغرفة راح تكون البداية. في عندنا كراسي نستقبل فيها الأصدقاء، راح نستقبل فيها فريقي. مثلا في عندي، أنا عندي فريق عم جهزه للعمل، لعمل business معين. هلا هذا الفريق يعني قيد التجهيز، بس في عنا طاولة هيك اجتماعات، ونضرب لنا مشاوي، نضرب لنا نجيب لنا مشروبات غازية هيك، ونطق حنك هون مرات، ليش لا؟ بس من هون راح تبدأ قصة نجاح إن شاء الله بإذن الله تعالى، قصة نجاح، ونجاح يعني مو نجاح صغير، نجاح كبير كبير جدا راح تبدأ من هاي الغرفة. وهذا وعد مني لنفسي ولكم ولرب العالمين بإذن الله تعالى. هاي الغرفة راح تكون بداية كل شيء، والله العظيم راح تكون بداية كل شيء. وأنا بتمنى أنك تدعموني، يعني تشترك بقناتي. يعني أنا عندي المشاهدات طارت، يعني ما كنت أبدا متخيل إنه الفيديوهات اللي عملتها يعني قبل شي شهر راح تعمل ال views اللي عملته، يعني أكثر من 18، من 17 ألف مشاهدة، وشكرا لكم طبعا. بس عدد المشتركين صراحة الحمد لله يعني زاد شوي، بس يعني مو قدر المشاهدات اللي صارت على الفيديوهات. فبتمنى دعمكم، رجاء تدعموني، وبوعدكم انه هاي هي الغرفة اللي راح تطلع رجل يعني مكافح من رجال الأعمال. وهاي السبورة عندي، فلما اجي اشرح درس او اشرح مثلا كتاب او اشرح اي شيء، اشرح معلومة عندي، فاللوحة موجودة، في كمبيوتر موجود، في اللابتوب، في كراسي. مرات راح اجي انا واصحابي هون، يعني انا وفريق عملي واصحابي نجي هون مثلا ندردش، نتعلم، نحكي عن ال business او نحكي يعني نلعب Monopoly. الفيديو السابق اللي عملته قلنا نلعب Monopoly، ليش لا؟ فهاي هي غرفة أو مكتبي الخاص حاليا، هاي هي، وحبيت أورجيكم. وراح نعمل tour صغير، يعني غرفة صغيرة، يعني ال tour ما راح يكون هذا ال tour العظيم يعني لفيلا ولا شيء، بس خلنا نعمل، ليش لا؟ يلا خلنا ندور. وهاي لما تدخل المكتب في شباكين هون نقدر نفتحهم إذا يعني الجو يكون حار أو أي شيء، بس الغرفة فيها مكيف يعني تكون حارة أو باردة. طبعا هاي الطاولة شايفين يعني 5 كراسي وطاولة هون، فأنا وفريق عملي راح نجي ونتعلم هون ونحكي بال business هون، ونلعب مرات Monopoly ومرات ندردش، مرات ناكل، يعني ليش لا؟ هاي هي الطاولة، وهذا الكمبيوتر اللي حكيت عنه. يعني صراحة غرفة جاهزة بكل المعدات. وهاي هي كمان اللوحة اللي راح إذا في شرح أو اشرح فكرة أو كتاب أو مثلا قاعدة من قواعد المال، فراح اشرحها على هاللوحة ان شاء الله. وهاي هي، وهذا الباب. يعني غرفة يعني صغيرة، بس يعني غرفة صغيرة بس يعني ليش لا. وهاي هي الغرفة يعني، ف اللي راح احجزها كل يوم ونجي نتعلم مع بعض. مثلا انا وفريق عملي، انا واصحابي نجي لهون، مرات نحكي business، مرات نتعلم اشياء جديدة، مرات نلعب لعبة صغيرة، ناكل. فالغرفة جاهزة تماما، كل اللي بدي اياه مثلا بهالوقت الحالي، كل اللي بدي اياه اللوح، لابتوب وكمبيوتر وكاميرا. ما بدي اي شي تاني صراحة بهالوضع الحالي. فخبروني بالتعليقات اذا عجبتكم هاي الغرفة، وانصحوني ايش اعمل مرات. وبوعدكم شباب انه هاي هي الغرفة اللي راح تطلع رجل اعمال ناجح باذن الله تعالى. انا راح ابدأ من هاي الغرفة، بديت الحمد لله، بس هاي الغرفة راح تكون يعني الخطوة القادمة. وإن شاء الله بعد 5 سنين راح أرجع لهالغرفة وأقول الحمد لله أنا نجحت، وهاي كانت الخطوة الأولى. فاضغطوا like شباب إذا عجبتكم هاي الغرفة وهذا ال tour العظيم. اشتركوا بقناتي إذا أردتوا، يعني والله مساعدة كبيرة وتحفيز كبير كتير إذا اشتركتوا بالقناة. ونشوفكم إن شاء الله المرة الجاية.